الايام وحده زوجت لها رجل وهي ماتت وعندها اولاد اثنين. دول الاولاد اثنين من ماتت امهم وهم صغار، فمن صغرهم مقطوع علاقتهم بخوالهم. خوش. فذاك اليوم ابوهم تعارك ويا خالهم، قال لهم تروحون تطققون خالكم، خالكم زلمه معدل خالهم. طققوه، وقع بالقاع، خلوه المستشفى. قعد، قال لهم، قالوا له يا طقاق؟ قال لهم انا اعرف وياهم، بس اللي يوصلك صريده. قال له ياهم؟ قال لهم اولاد اختي بيهم شراسه من عندي. فواحد فكبروا ذول اشتغلوا، واحد من الكبار اشتغل في عارك ذاك ابو الشغل، طقه هذا الولد الميت ما طقه. فجوا الغزاية، غزوهم، خذوهم وقعدوهم بخرابة، وشوي يغيصوا اتفق ثاني. فقال الشاعر: حكت تفقد خوالك، قوم حاكيها. شلون شلون؟ حكت تفقد خوالك، قوم حاكيها، وابكي قبالها وحب رجل راعيها. حلو الحلقة. خالك لو مسنع ما يمر ردغن، بيك النار لو عالت يشويها. خالد ضحكة امك، خالد ضحكة امك، من يطيح يعني امك بخالك لا تشويها، وخالك غطا يصير بكلة جويريد. يشي ضلوعه وضلوعك يدفيها، هو ما متربع على العز، عز الواجب ما تطير. حلو. احسنت. صادق بن شيخ حيدر عسل الكعبي، وهذا في ديوان شيخ حيدر عسل الكعبي. الله يوفقك خالد العزيز.